عشرات الآلاف من قطع الألماس الكريستالي ذو الهيئة السداسية النادرة سقطت من السماء ودفنت في رمال صحراء الجزائر خلال قرون عديدة خلت، وهي في الحقيقة تمثل كنز كبير وثروة هائلة لدعم اقتصاد الجزائر، ليس فقط لقيمتها المادية العالية حيث تباع القطعة الصغيرة التي لا يتجاوز وزنها بضعة جرامات بآلاف الدولارات، ولكن أيضا لقيمتها التاريخية والعلمية والتي لا تقدر بثمن. وللأسف الشديد لا تحظى هذه الثروة الكبيرة بالاهتمام الكافي، مما جعلها فريسة في أيدي مافيا التهريب ومطمع الثراء السريع لتجار السوق السوداء. هذا التقرير الحصري يفتح ملف هام جدا حول كنز الماس السداسي الكريستالي النادر هدية السماء للجزائريين، والذي يمكن أن يساهم بقوة في دعم الاقتصاد الجزائري إذا تم استغلاله بصورة أكثر جدية والقضاء على مافيا تهريبه. تابع للنهاية لمعرفة تفاصيل مهمة. أهلا بكم وكل التحية لحضراتكم. علميا الماس الكريستالي السداسي هو حجر لونسيدلايت النادر، والذي يصنف باعتباره أحد أهم وأغلى الأحجار الكريمة إن لم يكن أهمها وأغلاها على الإطلاق. وبحسب دراسة علمية حديثة شارك في إعدادها كل من عالم الجيولوجيا أندي توميكنز الأستاذ في جامعة موناش الأسترالية والباحث ألان سالك في جامعة ريمت الأسترالية أيضا، فإن الفرق بين الماس التقليدي الذي نعرفه ونراه في المجوهرات الراقية له بنية مكعبة ومصدره الأرض، بينما ماس الكريستال ذو الأبعاد السداسية مصدره الفضاء الخارجي، والأخير أكثر صلابة بكثير من الماس الأرضي. لقد ثبت ذلك بعد إجراء مزيد من الفحوصات التحليلية على صخرة فضائية سقطت في شمال غرب إفريقيا، وتحديدا وسط الصحراء الجزائرية، بمساعدة المجاهر فائقة الدقة وتقنيات السينكرترون المتقدمة. يقول توم كينز: لقد صادفنا هذا النوع العجيب من الماس المنحني على حافة الصخرة الفضائية التي سقطت في الصحراء، والتي هي بالأساس عبارة عن نيزك قديم انشق عن كوكب قزمي أو بالأحرى كويكب يعود تاريخه إلى نحو 4.5 مليار سنة. ويضيف سالك: لقد تعرض هذا الكوكب القزم لصدمة كارثية من قبل إحدى الأجرام السماوية القريبة منه، مما أدى إلى تحرير الضغط وتكوين هذه الماسات الغريبة حقا. ولا تقتصر أهمية ماس الكريستال الفضائي هذا على كونه حجر كريم نادر ذو مردود اقتصادي كبير، ولكن أيضا تمتد أهميته لمجال الصناعات النانوية المتقدمة ذات الطابع الاستراتيجي، حيث يتفوق على الجرافيت في تصنيع الأجزاء الصغيرة جدا والصلبة للغاية، وذلك وفقا لتقرير علمي نشرته صحيفة الاندبندن البريطانية بعددها الصادر في 13 من سبتمبر 2022 للميلاد. جدير بالإشارة أن صحراء الجزائر هي واحدة من المستوطنات الأرضية الأكبر التي سقط فيها الماس الفضائي النادر برفقة هطول نيزكي قادم من منطقة حزام الكويكبات الموجود بين كوكبي المشتري والمريخ. وبحسب إحصاءات الجمعية الدولية للنيازك وعلم الكواكب، فإن ما عثر عليه في الصحراء الجزائرية وتم تسجيله في قاعدة البيانات العالمية للنيازك 1273 نيزكا، وهذا بالطبع ليس العدد النهائي، حيث هناك الكثير من الاكتشافات الغير مسجلة. إلى جانب مزيد من الاكتشافات الجديدة،
مثل اكتشاف 31 قطعة نيزكية في الجنوب الغربي الجزائري، وتحديدا ولاية بشار، في مارس آذار 2022 للميلاد. إن خارطة مواقع سقوط النيازك المحتوية على الماسات السداسية النادرة تشمل كل المناطق الصحراوية الجزائرية، مع التركيز على مناطق الجنوب الأكثر استقبالا للهطول النيزكي الكبير، الذي ما زالت آثاره بادية للعيان، والمتمثلة في العديد من الفوهات النيزكية كفوهة تلميذان، وموقعها إلى الجنوب الشرقي من حاس الدلاعة بولاية الأغواط، والتي يقدر قطرها بنحو 1750 متر وعمق 55 متر، وفوهة أوركيزيس إلى الشمال من تندوف وقطرها نحو 3500 متر، وفوهة تين بيدار إلى الشرق من عين صالح وقطرها حوالي 6000 متر، وفوهة أمقيد إلى الشمال الشرقي من تمن راست وقطرها حوالي 550 متر وعمق 65 متر، وفوهة تمنطيد بولاية أضرار التي ضربها نيزك وزنه نحو نصف طن. تم نقله إلى القصر المجاور وظل مركونا في إحدى ردهات القصر، وكان بعض السكان المحليين يتبركون به كونه شبيه بالحجر الأسود في الكعبة المشرفة، إلى أن تم نقله من طرف الفرنسيين سنة 1927 للميلاد إلى متحف التاريخ الطبيعي بباريس، وما زال موجود هناك إلى الآن، وهو يصنف باعتباره أحد أهم وأغلى القطع الأثرية بالمتحف الفرنسي. ومن المحزن أن كثير من النيازك وقعت في أيدي مافيا الآثار، وتم تفتيتها وبيعها على اعتبار أنها قطع أثرية وأحجار كريمة من خلال منصات ومزادات مشبوهة في الفضاء السيبراني. خذ مثالا: إحدى المواقع الإلكترونية يعرض قطع من نيزك بشار 3 بثمن 24.5 يورو لكل 2/10 أجزاء الجرام، ومن ثم يتجاوز ثمن 15 كيلو جرام فقط 1,000,000 يورو. وبينما يرى البعض أن هذا الثمن باهظا، إلا أنه ثمن بخس من المنظور العلمي، كونه يوفر للباحثين إجراء تجارب وأبحاث علمية على مواد وأحجار فضائية من دون أن يتكلفوا عناء السفر للفضاء. ويرى خبراء الاقتصاد أن هذه القطع النيزكية هي بحد ذاتها كنز كبير، نظرا لاحتوائها على الكريستالات الماسية السداسية النادرة التي يمكن الاستثمار فيها بشكل أفضل، بحيث تحقق دخلا إضافيا يدعم خزينة البنك المركزي الوطني، ومن ثم نمو الاقتصاد الجزائري. ونختتم بهذه التوصيات الأربعة شديدة الأهمية. أولا، وضع تشريعات أكثر صرامة للحفاظ على هذه الكنوز، مع تفعيل قوة ردع يهابها كل من تسول له نفسه سرقة كنوز بلاده لبيعها في الأسواق الخلفية على الشبكة العنكبوتية. ثانيا، ضرورة تكثيف الجهود لإعادة كل القطع النيزكية المنهوبة والتي تحتفظ بها حاليا عديد من المتاحف العالمية. ثالثا، أن يتعاظم دور البحث العلمي في الجامعات الجزائرية للاستفادة من هذه الكنوز في وضع نظريات جديدة تحقق السبق العلمي للجزائر، بدلا من قيام العلماء الأجانب بذلك. رابعا، قيام الحكومة الجزائرية بإنشاء مرصد فلكي متقدم لتتبع حركة الأجرام السماوية في مداراتها، ومراقبة التصادمات التي قد تحدث فيما بينها، ورصد النيازك والكواكب القزمية التي تخترق الغلاف الجوي وتسقط في المعمورة الجزائرية المترامية الأطراف، مع الإشارة أن الجزائر لها تجربة قديمة في ذلك،
تعود إلى العام 1890 للميلاد، حين أنشئ أحد أقدم المراصد الفلكية في العالم. نرحب بتعليقات مشاهدينا الكرام، ونأمل أن تتسم التعليقات بالآراء الجادة التي تحظى منا بكل تقدير واحترام. ولا تنسوا الدعم والاشتراك في القناة.